والله إن قلبي معاك لا خلا ولا عدم لا خلا. تسلف الطراب غير والله العظيم ان قلبي ما طواري يا كل هالندام لو خلا قلبك من الحب الحب وعدمه النديم والله ان قلبي معك لا لا خلا ولا عدم والله ان قلبي معك لا لا خلا ولا عدم. اتسلف وعدمه النديم والله إن قلبي معك لا لا خلا ولا عدم والله إن قلبي معك لا لا خلا ولا عدم. الحمد لله. طبعا كليب لا خلا ولا عدم هو سلسلة من الإبداعات والنجاحات المتواصلة مع الشاعر أخوي وصديقي سعيد بن مانع وكذلك ديتيلز، وحنا حبينا نظهر بأسلوب جديد كما تشوفون الكواليس. العمل هذا هو تحدي بيني وبين سعيد على إخراج وإنتاج عمل قوي بها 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 الصورة. حاولنا في هذا الكليب أن نجدد في الساحة الفنية ونظهر بكليب رائع وجديد وبفكرة جديدة، بما أننا لا نحب التقليد فنعيدكم بالجديد. كيف بالله؟ دائما وابدا لا استغني عن شركاء النجاح ديتيلز، بدايه من صديقي المخرج الرائع مالك العنقري ومن الشباب الرائعين مصورين محمد دبلان، عبد الله بن زايد، فواز بن سعد، ومشعل الحلافي ودانيش. في البدايه والله اني تشرفت اخرج هذا العمل صديقي صالح اليامي وايضا صديقي سعيد بن مانع. فكرة العمل جت متأخرة تقريبا، لكن التنسيق كان من شهرين. كلمني صالح في أمريكا وعطاني الكلمات وعجبت بها يعني، وحتى اللحن كان جدا مميز جميل، واشتغل صالح على الصوت شغل جدا جميل جدا جميل، وبإذن الله راح تشوفون حاجة حلوة. طبعا تصوير محمد الدبلان، تصويري أنا، وإشراف الشباب حتى خلف الكواليس الأستاذ الكبير مشعل الحلافي والأستاذ عبد الله زايد، يعني وجوده معنا هنا بحد ذاته يعني يضيف جمال الكليب. يعني شكرا لكل من كان له يد في هذا العمل، شكرا لسعود، شكرا لصالح، شكرا لسعيد، شكرا لمحمد، شكرا لمشعل، شكرا لعبد الله، شكرا لفواز، شكرا لدانيش. فدانيش يعني موجود معنا بقلوبنا يعني. خلاص.